يا الله يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. تهنئة خاصة من ساحة الكمالية بمناسبة حلول السنة الميلادية الجديدة 2023. هاي الليلة ليلة آخر يوم بالسنة، ساعة 9 و10 من الليل، ما باقي غير 3 ساعات على السنة الميلادية. إن شاء الله السنة القادمة سنة خير وبركة على جميع الناس كلها، إسلام ومسيح، والله يستر عليكم. حلوات ذني وجبة دخلت اليوم 27 راس بالليل، آخر يوم من السنة. هدهن هيثم لابسة طرابيش، جتي من قاعها، من قاعها لابسة طرابيش، محضرة روحها للحفلة يا ستار. ها حلوات، شوفين ما شاء الله. هذني غنم حايل حلو لطيف، 27 راس اليوم السبت بالليل ساعة 10. هن وطرابيشين، هن وطرابيشين، وبابا نويل وياه. تستاهلون حلوات، لاني مناسبات ولطيفات. تعال يمي. يقول اسمعني، يقول براس السنة وبالليل وصلا يا عدنان. وينك؟ براس السنة وبالليل وصلا يا عدنان، وحفلة الكريسماس هاليوم نسويها بالخان. وحفلة الكريسماس هاليوم نسويها بالخان. امشي افتر، جيبن هنا وليدي، جيبن حلوات. ذني آخر يوم بالسنة بالليل قبل ما ندخل بالسنة الجديدة، إن شاء الله سنة الخير والبركة على الجميع، على جميع العراقيين إن شاء الله. الله يستر عليكم ويحفظكم. جيبهن بابا، جيبهن، جيبهن بالضوء. حلوات ما شاء الله، حلوات غنم ماجني وسطانية مناسبة. ساحة الكمالية مركز تجارة الأغنام الجملة والمفرد في كربلاء والفرات الأوسط. يقول نعيمية وترد الروح ويمي راح تبات. نعيمية وترد الروح ويمي راح تبات، درعة وشحلة يا عدنان وبالخان محتفلات. درعة وشحلة يا عدنان وبالخان محتفلات. إن شاء الله دائما نقدم لكم كل ما هو جديد ومميز ومفيد لكل الناس. هذا غنم يفيد الجناية، يفيد الرباطة، يفيد كل شيء. على باب الله. ذني موجودات اليوم الجمعة بالليل، وبعد عندنا 25 راس هم موجودات بالخان الثاني. وإن شاء الله ترقبوا وصول كميات كبيرة من الغنم إن شاء الله يوم الاثنين، أو إن شاء الله لو باكر لو عقبه. كميات كبيرة راح تدخل إن شاء الله من الحلال الراقي. حلوات حلوات، واليوم محتفلات، وبس هالليلة إن شاء الله تبات، مو إن شاء الله باكر متحملات. للسماوة متحملات إن شاء الله. إن شاء الله أهلا وسهلا بكم، أهلا وسهلا. دوامنا باكر يوم ويومية دوامنا من ساعة 7 الصبح لحد ساعة 6 بالليل. كربلاء. شارع الشمالية العام، قرب محطة الكهرباء على الشارع العام. إن شاء الله دائما بالخير والبركة والسعادة على جميع العراقيين. هذا احنا حتى حلالنا اليوم محتفل براس السنة الجديدة، وإن شاء الله سنة ربيع وخير وأمطار وبركة ورحمة على جميع الغنامة وجميع أهل الحلال، ما يؤدي إلى دعم الثروة الحيوانية بالقطر. هذني تشوفوهن. حبينا اليوم نسويهن، نلبسن طرابيش بهاي المناسبة، وأهلا وسهلا بكم ومرحبا أعزائي الكرام متابعينا. نرجو إعطاء صفحة الساحة إعجاب ومتابعة حتى يوصل لك المنشور فوري ومباشر بدون تأخير بالنشر. تكون صديق الصفحة متابعها حتى يوصل لك المنشور فوري. أهلا وسهلا بكم ومرحبا وشرفتونا عيوني.